سلام البنات، مساء الخير، ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. كما عودتكم ام عبد الرحمن دائما معها الجديد. واليوم جبت لكم كيفاش نلصقوا مع بعضنا هذا الصدر اللي وعدتكم به. كنت خدمت لكم وقيله ما عنديش بزاف، المهم واحد الشهر ولا من اللي خدمته، وهذا من كتب ربي ودرت المونتاج للفيديو ولصقته. كما راكم تشوفوا درت هذا الصدر وزدت له شوية motifs comme تاع وحده كبيرة، c'est pour ça درتها لها هكا. مهم اي حاجة نخدمها شاركتها معكم وصاي. هذه هي البنات القندوره مفصلة، وهادو هما ال motifs اللي راح نلصقوهم. نحتاجو غير مسدس الشمع هنايا وخلاص، pistolet والحديد تاعنا وصاي. كما راكم تشوفوا هنا نحطوا القندوره تاعنا عادي. ها البنات normalement الصورة راهي واضحة كيما راكم تشوفوا. ها الصدر تاعنا البنات نبلاصيوها على القندوره تاعنا كيما راكم تشوفوا هكا، حتى البنات تقيسوا منه من تكون قد قد باش تحكموا بال pistolet، parce que ال pistolet مع الجيلاتين والقندوره رايح يلصق لكم وما يطيرلكمش. c'est pour ça راني نقول لكم ديروا القيس تاعكم قد قد منه منه من باش ما تندموش من بعد. OK حبيباتي، عندي بزاف ما قلتش OK حبيباتي. اللي وصلت معنا لحد الان تاع la vidéo تهبط دوك دير لنا j'aime، parce que على بالي بلي نسيتو برك ما درتوليش ال j'aime، ماشي باخليني. هبطوا ديروا لي j'aime، راني نلقى في المشاهدات طالعين بسم الله ما شاء الله، ولكن les j'aime ما كانش. دائما انا عندي problème، حطوا لي les j'aime، حطوا لي commentaire هكا باش تشجعوني وتعم الفائدة ما تحبسش غير عندكم. كيما راكم تشوفوا البنات هنا راني قاعدة نخدم رؤوس اقلام فقط، ومن بعد نعاودو بالحديد كيما راكم تشوفوا. هذا البنات تاع مرة كبيرة، ماشي عروسه ولا، لكن تقدر ديروا وحده عروسه. المهم انا كي عاد حتى وحده عروسه درتو لها وزدت لها دوك ال motifs باش يخرج لها على la couleur تاع القندوره. جا ما شاء الله. هذه هي الطريقة البنات باش تلصقي ال colle gélatine على القندوره، ما يديك ما يجيبك. هذه هي الطريقة الوحيدة. كان اللي يقول لك ندير بالبرا والخيط، هي تقدري ديري بالبرا والخيط، ولكن ما عندها حتى معنى، parce que ال pistolet وزيدي ديري الحديد راهي راح تلصق bien bien bien. surtout كي يعود مسدس الشمعة البنات سخون مليح مليح راح تلصق لكم، ما تخمو ما والو. هنا درت لها تناسق الالوان باش يخرج لها القندوره، وهنا حندير لها هادو العفايس هنايا. المهم طاشيتها لها برك، بينتها لها بلي كاينه كما راكم تشوفوا. ان شاء الله تكون الصورة برك واضحة، puisque راني بدلت لكم الكاميرا. ان شاء الله تكون واضحة فقط، puisque لقيت بزاف يشكي ويقولوا الصورة مش واضحة، الصورة مش واضحة، الصورة مش واضحة. ان شاء الله تكون الصورة واضحة دوكا برك. هنا راني نلصق فيهم الساعة ونشوفهم يجيو قد قد ما يجيوش قد قد، ومن بعد داك الساعة نحكم. كيما قلت لكم لازمكم تشوفوا هكا، parce que كنت تلصقي تفوتي وتلصقي طفرت فيك ما تقدرش تنحيه، راح يفزد القماش هكا حبيباتي. انا خلص لي الشمع، هاني زدت لصق درت واحد جديد. هنا كيما راكم تلاحظوا البنات اني ما حبيت نقص لكم والو من la vidéo هكا باش ما تقولوش بخلتنا ولا نحاتنا حاجة ولا، باه تديو فكرة بعين الاعتبار. وان شاء الله تكونوا ديتوها باه خطاب خلف كي نولي نخدم معكم جدول les modèles جدد، ما نبقاش نلصقه لكم على القندوره، parce que راهي الطريقة راهي واضحة وباينه وكلش. بعد شفتوا البنات كي طاح لي ديما دوك ما هذيكش البلاصة تقعد ما تحبش تطير له، parce que مسدس الشمع لفت وداب ومن بعد جمد c'est bon طفرت. هنا راني حكمتها في الجوانب كامل كيما راكم تشوفوا. طريقة سهلة مهلة في متناول الجميع، والصورة تحدث عن نفسها والشرح واضح. عندي بزاف ما قلتش هادو الكلمات. ان شاء الله البنات تكملوا الفيديو للاخير وتدعمونا، تبارطاجيونا، ديروا لنا j'aime، ديروا لنا فيديو كيفاش نقولوا حنا تعليق تحفيزي هكا باش تشجعونا. وهذا البنات la vidéo راني درتو تحت الطلب تاعكم نتوما. كاين بزاف قالوا لي ام عبد الرحمن درتي لنا الصدر وما حطيتيناش تاريخ كيفاش نلصقوه. يا بنتي اني درت لكم الطريقة قداه من خطره وحطيتها لكم في القناة، نتوما برك ما فهمتش انا تضرحوا تحوسوا ولا كتبوا طريقه تلصيق صدر جيلاتين على القماش، تلقاو الطرق كامل، تلقاو soit عندي ولا soit في القنوات الاخرين. كاين بزاف اللي حاطين الطرق، طريقه نسيك في اختها لكن بنفس الطريقة. هنا درت لها les manches تاني باش يخرجوا على بعضهم. راني ندير لكم مونتاج البنات على 11 الليل، والنور الله يبارك راهي تصب، ربي يقويها ان شاء الله. هنايا ودرت لها هذه الوحدة باش يخرجوا على بعضهم في القندوره. OK البنات، وهنا البنات الحديد تاعكم تخليوه يسخن مليح مليح مليح، وتحكموا رؤوس اقلام فقط شوي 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 هكا باش يذوب لكم هذاك كيفاش نقولوا حنا الجيلاتين، يذوب في المسدس في الشمع، والشمع يذوب في القماش هكا. هذه هي فقط، هذه برك. ها البنات تشوفوا فيه سخون، وانا هناني مزروبه برك البنات، attention تخدموا كيما هكا. اني هناني محاضرة برك، نتوما حطوا قطعه قماش ازار ولا كاش حاجة ولصقوا. المهم انا درت لكم الطريقة من الاول للاخر، وهذه تحت الطلب تاعكم. نتمنى نتوما تاني تكملوا لي الفيديو للاخير هكا باش نتوما تستفادوا وانا تاني نستفاد يا اختي، وعلاه لا ما نستفادش. المهم هذه هي الطريقة ال pistolet، وتكملوها بهذا وخلاص، باه ما تقولوش نحيت لكم حاجة ولا خليت لكم حاجة. كي تلبسي قندورتك رايح ما يطير لك منها والو، تاكدي. كاين بزاف خرجوا اشاعات على الجيلاتين بلي ماهوش مليح ماهوش مليح، لا لا si جيلاتين خدمة عليه كيف نقولوا حنا متعه ومليحه. المهم هذه هي الطريقة تاعنا، هذه هي القندوره تاعنا، هاي جات واجدة بصحة مولاتها. انا نقول لكم انتهى وقتي بمعكم. ما عليكم غير تخليو لي j'aime، تبارطاجوني في مواقع التواصل الاجتماعي، تهلاو في رواحكم ووعينا يحمينا.